من الاول في دفعته 3 سنوات الى اكبر تاجر مخدرات بالجامعه. السلام عليكم، شلونكم؟ شلون الصحه؟ لا تنسونا بالاضافة وال like وصلوا على النبي، ونبدا بتفاصيل القصه. انا اسمي احمد من بغداد، الاول على جامعتي لمدة 3 سنوات، وكنت من المتفوقين بالجامعه، وحالتي المادية كلش زينه، وسيارتي موجودة اخر موديل، واهلي حالتهم المادية كلش زينه. بس انا احب اشتغل واعتمد على نفسي. ورا دوامي بالجامعة اشتغل تاكسي بالسيارة مالتي. طبعا ككل طلاب بالجامعة اصدقائي هواي وعندي معارف هواي. كنا انا واصدقائي نطلع يوميا نقعد بكوفيات وقهاوي، ونقعد نشرب نراجيل ونلعب دومنا، كأي شباب بهذا العمر يحبون يطلعون ويتونسون. في يوم من الايام احد من اصدقائي قال لي: ما مليت من هذا الروتين؟